تحياتي للجميع والسلام عليكم. هذه هي المناطق الجبلية وإقليم بني زروال. اليوم اخوتي غادي نشارك معكم واحد mini vlog خفيف ظريف. اليوم غادي نتبعوا هاد الحمارة، هي اللي غادي توصلنا عند ماليها، وتما غادي نشاركوا معكم الاجواء ديال السقيط وكيفاش كيعملوا السقيط. اخوتي هنايا بديت هواد ولقيت هاد الدومه لاقيه بحال النخله، سبحان الله اخوتي، والله الا لا لاقيه بحال النخله. وشوف ديك الحماره فين ولات، راه هو وهي اخوتي هي اللي غادي توريني فين مولاها كيسقط. هنا جبرنا مولاها كيسقط الزيتونه ومفرش لها. هنا قلت له الله يعاون والله يجيب التيسير ويحضر البركه. ضروري هذه هي التقاليد ديالنا، وعندنا ضروري نطلبوا بنادم بالمعونه ونحضر له البركه. اخوتي وهنايا بدينا كنتغنوا انا وهو على هذا الربيط ديال الباش، هو يقول لي ما غاديش يتربط انا، وانا نقول له غير ربط، راني يا ودي كون من الصغر ديالو وانا كنسقط هذا الزيتون. وصراحه سقات معاه، تفكرت الايامات وسقات مع جوج ديال الزيتونات. وهنا بديت كنصور لكم اخوتي، شوف المناطق الجبليه ملي كيكونوا الزغابي كيتكرفسوا على الزيتون، الشراوط ديالهم كيبقاو من نورها، كنلقى التقاشر الصباط، المهم توقع اي حاجه. هنا بديت كنريقل وخليته هو يبدا يتغاني معايا، وقلت له عاين انا غاوتاني غادي نمشي نبدل الاتجاه. مشيت جبت هاد المسقط باش نربطو هنايا، باش ملي يكون كنصفو ما يخرجش ينقزو لنا ديك الحبوب ديال الزيتون، خصك عاوتاني تعاود لقطم. هنا غنمشي نجيب واحد الطريف ديال الدوم وبيه غادي نربط ديك هذيك. ومن بعد مني ساليتها قلت له صافي غير سهلناك الله، نسينا سير لقط شويه مع الزيتون وانا غنخليني نصفي. هنا بديت كنحيد له هاد الطخوش اخوتي، وصراحه كيطيحوا الطخوش بزاف كثار من الحبوب اخوتي. والله علاش؟ حيت الزيتون ما شبعانش ما الزيتون شاحيت ديك البركه كيجيبها غير من فضل الله سبحانه وتعالى وصافي. حيت الزيتون ملي ما كيكونش شارب الماء مزيان حتى هو ما كيطلقش باش طيح الزيتون. الزيتون طايب اخوتي ولكن ما يبغيش يطيح، والله ما كيبغي يطيح، وانا جربت هادشي بنفسي ماشي زعما كنكذب عليكم. وصراحه انا حبه الزيتون واخا غاليين والله الا التماري ديالهم كثار منهم، كتبقى تغلل حبه الزيتونه من الطرف للطرف باش تصور. ونا سقطنا غير واحد جوج زيتونات وتبارك الله فيهم الخير مولانا. المهم عطاو تقريبا شي قنطار ونص ولا المهم بحال هكذاك. المهم تبارك الله فيه، شوف الزيتون كيفاش شنو داير اخوتي، تبارك الله كحال كامل ما بقاش فيه شي حاجه بيضاء. المهم الزيتون طاب تبارك الله كامل اخوتي، راكم عارفين في الوقيته هذيك كيطيب الزيتون ما كيبقاش حتى حاجه زرقاء. هنا كيكون الزيتون تكنا طاب 100%. هنا بدات العمليه ديال التصفي. هنا بديت كنقول له غير صور هاد التاريخ هاد اللقطه هذه بانت خوها، حيت شحال هذه ما صفيت. وبديت كنصفي، وصراحه كنت بديت كنصفي وهو كيتفرج فيا وكيقول له والله الا باقي حافظ اللمسه والدار. انا المهم فما حطيتنا كنجيبو راسنا، المهم ضروري نتيبانو الوقت. هنا بديت ما كان لها صفي هو يلاقي واحد الشطيبه قدامي. المهم ملي كيبان له اللوراق تقورو قدام الزيتون كيشطبهم باش ما يدخلوش للزيتون. وانتم شوفوا اخوتي، المهم حجاج في ما مشى، المهم جايب راسو يصفي يبني يدير اي حاجه. شوف على الاجواء تبارك الله، شوف على الاجواء كي دايره اخوتي، شوف على مناظر عندنا هنا في الجبل. وهنايا اخوتي راه غفصه فين راه. وهنا هو عاوتاني كيشطب، وانا عاوتاني كنرجع نجمع داك الشيء الزيتون ديالي. المهم هاد البركه هادي هذيك اللي جمعت الاخريه، وباقي لنا خور مجموع في البرش باش نصفيوه حتى هو. هذا على الاخري اللي سقطناه من الشمله الاخريه. هنا بديت كنستنى، هنا باغي نبدا عاوتاني نكمل هاد الشيء هذا كامل، حيت قلت له صافي خليني انا نضرب النص ديالي وانت عاوتاني صفي النص ديالك. ها انتم كتشوفوا اخوتي صغي طريقه فنيه. المهم واخا كيمشي الماكينه ولا كيتصفى من ديك الخش بحدم، ولكن ضروري حنا نصفيوه. المهم اخوتي هنا غادي يكون الفيديو ديالنا انتهى، وغادي نقول لكم تحياتي لكم والسلام عليكم. وما تنساوش اخوتي ديروا لنا شي like وتابونا معنا في القناه باش يوصلكم الجديد ديالنا، ودعمونا اخوتي بالتعليق الزوين والتحفيز. وتحياتي للجميع داخل او خارج ارض الوطن، والسلام عليكم.